لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن بني إسرائيل كانت تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي بعث الله نبيا، وقد انقطعت النبوة وذهبت وبقي حملة ميراث النبوة. وقال عليه السلام: العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم. أيها الإخوة الأجلاء والضيوف المبجلون، أريد أن ألقي أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول موضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. وقبل بدايتي في الخطبة أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة، في الحقيقة ليس لنا أن ندرك تعداد دورهم لعظمه، ولا يمكن لنا أن نحصي خدماتهم لكثرتها، لكني سأهابل ذكر أهم الأمور وأبينها. وها أنا أقسم دورهم إلى 3 أدوار: تعاليم الجيل المسلم، حماية المسلمين من هجمات الكفر والفتن وحفظ مصالحهم، الدعوة والإرشاد. أما الأول أي تعاليم الجيل المسلم، أيها الإخوة، من المعلوم أن تعاليم الإسلام تتلائم مع الطبيعة البشرية وتتفق مع الفطرة السليمة والعقل الرشيد والمنطق السديد، وهي التي تستطيع أن تطهر المجتمع من فساده الثقافي والإنساني والأخلاقي في السلوك والمعاملات. فإن العلماء قد بذلوا مجهوداتهم جبارة، وما زالوا مجتهدين على مر العصور في تعليم أفراد المجتمع. وها هو أبو حنيفة رحمه الله قد كانوا يشاركون في درسه 800 من الفقهاء والمحدثين سوى آلاف تلاميذه. وبجانب آخر إمام دار الهجرة أنس بن مالك يدرس الناس أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. وقد تخرج من درسه فقهاء كبار أمثال محمد بن إدريس الشافعي، والإمام الجليل أبي يوسف القاضي، ومحمد بن الحسن الشيباني وغيرهم مزاك العهد إلى يومنا هذا. هم الذين قاموا بمسؤولية تعاليم الإسلام للأمة المسلمة، تعاليم الإسلام للأمة المسلمة، وبصروا أجيالهم بالضروري من الدين، وسعوا في تحقيق أمنهم واستقرارهم مستبصرين بتعاليم الشرع الحكيم. ومع تطور الأمور والتكنولوجيات التي تظهر كل يوم مسائل جديدة تحتاج إلى نظر ثاقب وعلم كبير للإجابة عنها، خاصة مع الاختلاط بالتكنولوجيا وكثرة التقليد للغرب والنظم العالمية، هم الذين قاموا بحل جميع الأسئلة بهذه النسبة، وهو من أهم الأدوار في هذا العصر. والثاني حماية المسلمين من هجمات الكفر والفتن وحفظ مصالحهم. أيها الكرام، إن دور العلماء لا يقف عند هد التعليم والإرشاد والتثقيف، بل يتجاوز ذلك كله إلى المجال السياسي وتسيير شؤون الدولة، فإنهم غالبا إما مشاركون فيها بالقرار والتدبير وإدارة بعض المؤسسات والأجهزة كجهاز العدل والقضاء مثلا، أو مستشارين ومفتين منذ خير القرون إلى هذا الحد. فإنهم هم الذين قاموا بتحريك الحرية في شبه القارة الهندية، وضاهوا بأنفسهم أولادهم حتى فازوا بتحصيل الدولة الجمهورية الإسلامية الجمهورية الباكستان.
وخاصة في هذه الأيام هم الذين قاموا في برلمان وخارجها لهز مصالح المجتمع في وجوه الأعداء والفسقة، فإنهم هم الذين. والثالث الدعوة والإرشاد. ولما كان من واجبات العلماء إصلاح أحوال الناس وأخلاقهم، فإن العلماء وفي القرن السابق أسس الشيخ مولانا الياس رحمه الله جماعة التبليغ عملها على نهج الدعوة النبوية، وإنها قد تزمنت صلاح قلوب الناس وتجاراتهم وأخلاقهم، حتى الكفار، حتى نصوحا للآخرين، وحتى الكفار والفسقة. وأخيرا أقول إن الإنسان في حاجة في قدوة إلى مثل أعلى وإلى يقتدي به أثر ويهزو حذفه، وذلك بسبب ضعف فهم العامة للدين وقلة تطبيقهم ولغلبة الأهواء وإيثار المصالح الآجلة. وأخيرا أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم.